نادي بيراميدز بيصفي خلاص. نادي بيراميدز هيقفل ابوابه وياخدوا متعلقاتهم ومش هيكملوا استثمارات في مصر. ده البيان اللي احنا كلنا تابعناه لمالك نادي بيراميدز انه مش هيكمل استثمار في الكورة في مصر. طب ايه الاسباب اللي ذكرها؟ الاسباب اللي ذكرها عدم العدالة وعدم تكافؤ الفرص. طب هل الأسباب دي حقيقية؟ من وجهة نظري ليس لها علاقة بالواقع تماما. انت بقالك سنوات موجود في مصر، بقالك سنوات بتصرف ملايين ومليارات والمحصلة في الآخر صفر. يعني فشل، وفشل ذريع كمان. مفيش اي بطولة نادي بيراميدز قدر يحققها طوال السنوات اللي فاتت. اجهزة فنية كتير اجنبية على مستوى عالي، واجهزة فنية كتير مصرية ايضا على مستوى عالي، ولاعبين محترفين ولاعبين مصريين وكل حاجة، وبرضو النهاية في الاخر صفر، فشل. طيب انت دلوقتي بتعلق الشماعة بتاعتك على النادي الاهلي. الاهلي هو السبب، الاهلي هو السبب في كل حاجة. طب هو الاهلي ماله؟ الاهلي ماله؟ ايه علاقة الاهلي؟ انت لازم بس تحط الاهلي في جملة مفيدة. ده اللي احنا متعودين عليه دايما من بيراميدز، ده اللي احنا متعودين عليه دايما من جميع الاندية اللي بتواجه النادي الاهلي الفترة الاخيرة. لسه ما خلصناش من الهلال السوداني ووجع الدماغ والصداع، طلع لنا بيراميدز برضه دلوقتي. طب ايه علاقة الاهلي؟ ده الشيخ طه كان قايل كلمة في بداية الامر في منتهى الاهمية، ان نادي بيراميدز انشئ في الاساس علشان خاطر النادي الاهلي، مكايدة في النادي الاهلي. هو الاهلي ماله؟ طب ما احنا لما نيجي نتكلم على كورة، الزمالك السنتين اللي فاتوا هو بطل الدوري. في حد قال للزمالك حاجة؟ مبروك وتستحق، وخلاص بنلعب السنة دي وبنتنافس، وان شاء الله يكون الدوري الاهلي الملعب ده اللي احنا بنعوضه. السنة دي لما تيجي تشوف نادي فيوتشر بيحقق لغاية دلوقتي إنجاز كبير في المركز الثاني منفردا برصيد 45 نقطة، فارق 5 نقاط عن بيراميدز صاحب المركز الثالث، والزمالك باسمه وشعبيته وتاريخه في المركز السادس. حد قال لفيوتشر لأ؟ حد قال لفيوتشر تعالى انت رايح فين؟ المنافسة مفتوحة للجميع. ما تعلقوش فشلكوا على شماعات واهية. الفشل موجود، عايز تصلح عشان تقنعني وتقنع الناس. شوف الناس اللي بتدير عندك، الناس دي مش اهل للمسؤولية، الناس دي مش اهل للإدارة. غير الكوادر دي، شوف كوادر تانية انجح منها، شوف كوادر اجنبية، شوف المشكلة الحقيقية فين وعالجها. لكن هنقعد نقول الاهلي ده فيوتشر سنة اولى طلع الدوري الممتاز، بطولة من اول سنة، بطولة كاس الرابطة حصل عليها، ولعب في الكونفدرالية وخرج بصعوبة. يعني كان قاب قوسين او ادنى انه يصعد في المباراة الاخيرة مع بيراميدز، ودلوقتي المركز الثاني منفردا في الدوري العام. يعني الناس اللي بتشتغل والناس اللي هي بتركز بتوصل لنتائج، محدش بيمنعها ولا يقول لها انتوا رايحين فين. لكن هي القصة دايما الاهلي. وتعالى ركز كده، شوف كل متوشة بيراميدز مع الزمالك تلاقي الجو بديع والدنيا ربيع ومفيش اي حاجة خالص، ما بتلاقيش اي مشكلة ولا بنحس باي حاجة في متوشة الزمالك وبيراميدز. حكام اجانب، حكام مصريين، جمهور مش جمهور، ما بيشغلوش دماغهم وهم بيلعبوا الزمالك. حتى لو تيجي تركز هتلاقي المباراة في الملعب بتكون مباراة جميلة، مباراة هادية ما فيهاش اي حاجة. لكن تعالى على النقيض، شوف المباريات بتاعت بيراميدز والنادي الاهلي، حكام اجانب ومش عارف جماهير لا، ويبداوا يعترضوا على اي حاجه، وتنزل تتفرج على المباراه في الملعب تحس ان انت بتتفرج على نهائي كاس العالم. قتال في الملعب وعصبيه ونرفزه وحماس ومواضيع بتتخلق علشان خاطر النادي الاهلي. طيب في حد هيسالني سؤال مهم جدا، هل اللي بيحصل ده طبيعي؟ بمعنى ايه؟ ان انا عندي بعد ايام قليلة مباراة نهائي كاس مصر امام النادي الاهلي، النادي الاكبر في مصر وافريقيا، وبطمح ان انا احقق اول بطولة. هل ينفع ان انا انزل بيان زي ده
واشتت اللعيبه بتاعتي واشتت الجهاز الفني ان انا خلاص بصفي ومش هكمل واقفل، وتبدا بقى اللعيبه اللي موجوده في الفرقه تبدا تفكر طب انا السنه الجايه هروح فين، طب انا السنه الجايه هنتقل فين، وابدا اشتت لعيبتي والجهاز الفني قبل نهائي كاس. ده منطق؟ طب ما انا كنت اجل الموضوع دوت لبعد المباراه. لا، الموضوع ملوش علاقه بكده، وهم قايلين للعيبه كده وقايلين للجهاز الفني كده. دي ما هي الا ورقه ضغط على طاقم التحكيم المصري اللي هيدير المباراه، بس كده. بس كده هي القصه كده، ان انا بضغط على الحكم اللي هيدير اللقاء علشان احاول اخد بعض من المكتسبات بالعافيه. يعني احنا شفنا مثلا 50,000 بقوا 20,000، طب نص التذاكر، طب حكم اجنبي اللي هو يقعد يشتغل لك في اي حاجة. طالما الطرف هو النادي الاهلي لازم المشاكل تطلع. زي ما بنشوف برضو في مصر هنا في حاجات كتير مع الزمالك، لما تيجي برضو تشوف مع الإسماعيلي تلاقي الإسماعيلي بينافس على الهبوط وبيتغلب من طوب الأرض، ويجي ساعة ماتش الأهلي نلاقي الكلام الكتير والحوارات الكتير. نفس الموضوع بره مصر مع الهلال السوداني لسه ما خلصناش، برضو القصص والبيانات والحوارات، واحنا صداع على طول مع النادي الأهلي عشان النادي الأهلي هو النادي الأكبر في مصر وأكبر في أفريقيا، فموجود دايما حتة الغيرة. حتة الغيرة هي اللي موجودة، فلازم أعمل كل مشكلة مع النادي الأهلي. رحت جبت لعيبة بملايين ومليارات، وسمعنا الطموح والمشروع ومش عارف واحنا وهنسوي وهنسيطر على كل البطولات، وفي الأرض في الآخر مفيش نتائج خالص. محصلة في الآخر صفر، محصلة صفر. نفسي أشوف بطولة البيراميدز قبل ما أموت. ده لو خدوا الكاس من الأهلي ده يبقى ساعتها يتعمل مولد، أو اليوم ده يبقى يوم احتفال عالمي. وللعلم لحضراتكم ان في معلومات موجودة ان اساسا ان مالك نادي بيراميدز في نهاية الموسم هيخلص الليلة ويصفي اساسا علشان خاطر الازمة المالية اللي موجودة. في معلومات عندنا وبقوة ان في ازمة مستحقات لاعبين، لاعيبة كتيرة ما خدتش مستحقاتها ولا حتى على مستوى قطاع الناشئين. ايضا نفس الموضوع، في ازمة في المستحقات في الملعب بتاع الدفاع الجوي اللي هو 30 يونيو، وبيفكروا من السنة الجاية ان هم هينقلوا مبارياتهم على ملعب السكة الحديد. يعني في ازمة مالية موجودة في بيراميدز كبيرة، وده السبب الحقيقي ان في ملايين ومليارات اتضخت وفي الاخر مفيش اي محصلة تماما. اوعى حد يفكر ان انت لو صرفت ملايين ومليارات وحتى تريليونات ان انت تقدر تأثر على حاجة اسمها النادي الاهلي. يا جماعة النادي الاهلي ده اكبر نادي في مصر وافريقيا، اكثر شعبيا واكثر بطولات واكثر خبرات واكثر كل حاجة. اوعى تفكر ان الفلوس او المال في يوم من الايام يكسب التاريخ، يكسب الحاجة العريقة. النادي اللي من 1907 الكلام ده مش هيحصل تحت اي ظرف، سواء بيراميدز او غير بيراميدز. التاريخ، البطولات، الخبرات، الشعبية، الكلام ده ما بيتباعش بالفلوس. الكلام ده تاريخ فوق 100 سنة علشان يقدر يتحقق ويقدر يتبني. وفي النهاية قبل ما بنختم بنحب نأكد على نقطة مهمة جدا، ان احنا كنادي اهلي وكلاعبين وكجهاز فني ركز في المباراة، ملناش دعوة باللي بيتقال. لازم كابتن سيد عبد الحفيظ والناس المسؤولة كلها تعزل الفرقة عن الفيلم الأجنبي اللي بيحصل. احنا مركزين في استعداداتنا وتدريباتنا للمباراة، علشان دي مباراة صعبة، دي مباراة بطولة، ده نهائي كاس مصر، بطولة ان شاء الله تضاف لسجل وتاريخ وبطولات النادي الاهلي ان شاء الله الفترة الجاية. علشان كده نعزل نفسينا على الكلام ده كله، ما يشغلناش الكلام ده كله. كل دي كروت محروقة ما تدخلش دماغنا ولا تحاول تأثر علينا بأي طريقة، علشان يوم الاثنين بأمر الله نحتفل جميعا بفوز النادي الاهلي ببطولة جديدة بإذن الله وهي كاس مصر. في النهاية بحب أشكر حضراتكم. كان معكم عمرو مصطفى نسر الجزيرة. ولو حضرتك أول مرة بتتابعنا ما تنساش تدوس اشتراك في القناة وتفعل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.